السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. إن شاء الله في الفيديو ده أصدقائي هتكلم عن موبايل من شاومي من البراند الفرعي بوكو في الفئة السعرية المتوسطة، وهو البوكو اكس 6 برو. هنعرف في الفيديو كل المواصفات والمميزات والعيوب، وفي النهاية هتكلم عن السعر. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. أهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم أولا بالمواصفات العادية للموبايل، والبداية مع التصميم. الموبايل مصنوع من خامات بلاستيكية سواء الظهر أو الإطار الجانبي بالنسبة للون الأسود واللون الرمادي. أما اللون الأصفر الظهر مصنوع من الجلد، والموبايل مقاوم لقطرات الماء والغبار بشهادة IP54. أما أبعاد الموبايل الطول 160.4 مللي، أما العرض 74.3 مللي، والسمك 8.2 مللي بالنسبة للنسخة المصنوعة من البلاستيك. أما النسخة اللي مصنوعة من الجلد السمك بيكون 8.3 مللي، والوزن 186 جرام للنسخة اللي مصنوعة من البلاستيك، و190 جرام للنسخة اللي مصنوعة من الجلد. تصميم الموبايل جيد ورائع، مفهوش اي مشاكل. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 4G و5G، ومش بيدعم تركيب كارت ميموري، ولكن بيدعم خاصيه NFC للدفع الالكتروني الذكي او نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصيه الاي ار بلاستر للتحكم في الاجهزه الكهربائيه عن بعد، وبيدعم خاصيه الاوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشه خارجيه من خلال منفذ الشحن. والموبايل بيدعم بصمة الإصبع موجودة في الشاشة، وبيدعم بصمة الوجه أو خاصية التعرف على الوجه، بالإضافة لدعم الموبايل لسماعات السيريو علشان تجربة الصوت تكون واضحة ونقية، وبيدعم ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج أثناء استخدام الهاتف سواء في المكالمات أو في مشاهدة الفيديوهات. وكمان الموبايل بيدعم مستشعرات التسارع والتقارب والبوصلة والجيروسكوب، وبيدعم محرك الصور والفيديو والمستندات وتشغيل الصوت والفيديو بأكتر من صيغة. أما نظام التشغيل أندرويد 14 مع واجهة هايبر أو إس، واجهة مخصصة لموبايلات بوكو من شاومي. دي المواصفات العادية اللي موجودة في البوكو اكس 6 برو. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل وبتحكم على الأداء. والبداية مع البطارية، واللي بتكون بسعة 5000 ملي أمبير، وشاحن سريع بقوة 67 واط، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم، وكمان بتدعم الشحن السريع، يعني الموبايل في أقل من ساعة هيشحن 100%، وهيساعد في أداء البطارية الكويس. دقة تصنيع المعالج الموفرة للطاقة ال 4 نانومتر. نيجي بقى لمساحة تخزين البوكو اكس 6 برو. الموبايل بأكتر من إصدار. الإصدار الأول رام 8 جيجا وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت، والإصدار الثاني رام 12 جيجا وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت، والإصدار الثالث رام 12 جيجا مع ذاكرة تخزين 512 جيجا بايت. والرامات بتزيد تلقائيا من خلال السوفت وير، والموبايل مش بيدعم تركيب كارت ميموري علشان تزويد المساحة الخارجية. أما عن أداء الموبايل، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. المعالج يا أصدقائي من شركة ميديا تك ديمينيس 8300 5G ثمان النواة بدقة تصنيع 4 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة. أما المعالج الرسومي مالي جي 615، المعالج اللي موجود في البوكو اكس 6 برو من أقوى المعالجات في الفئة السعرية المتوسطة، بيقدم أداء رائع في كل الاستخدامات حرفيا، سواء الاستخدامات العادية زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور أو الحاجات اللي زي كده، وكمان في الالعاب الخفيفه والالعاب التقيله بالتحديد اللي الرسومات بتاعتها بتكون عاليه زي لعبه بابجي او كول اوف ديوتي او فري فاير او العاب البلاي ستيشن. المعالج بيقدم اداء قوي وسريع وسلس، مش هتحس بتهنيج ولا لاج وانت بتلعب على الموبايل. وكمان في التصوير بيدعم تصوير الفيديوهات بجوده ال 4K. نيجي بقى لشاشة الموبايل، واللي بتكون قوية من نوع الأموليد على شكل الثقب بحجم 6.6 بوصة بجودة الواحد ونص كي بدقة 1220 بكسل في 2712 بكسل مع معدل تحديث 120 هرتز. هيفرق في سرعة الاستجابة بشكل كبير خاصة في الألعاب التقيلة. وكثافة بكسلات 446 بكسل لكل بوصة. والشاشة بتدعم خاصية الدولبي فيجن والاتش دي ار 10 بلس، ومعدل السطوع 1800 شمعة علشان الشاشة تكون فائقة الوضوح في ضوء النهار وخاصة تحت أشعة الشمس. ده غير إن الشاشة بتدعم 68 مليار لون، وعليها طبقة حماية من نوع كورونينج جوريلا جلاس الجيل الخامس، وطبعا بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا صديقي العزيز هتقدم أداء رائع جدا في كل الاستخدامات، سواء كنت بتلعب على موبايل ألعاب خفيفة أو حتى ألعاب تقيلة، أو كنت بتستخدمه في الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو في أي استخدام أنت عايزه. الشاشة هتقدم لك أداء رائع وسريع وسلس، لأنها من نوع الأموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 120 هرتز، وبعض الخواص اللي تخلي أداء الشاشة رائع ما فيهاش أي مشاكل. ده غير إنها في ضوء النهار وتحت أشعة الشمس بتكون فائقة الوضوح وألوانها متناسقة. أما عن كاميرات البوكو اكس 6 برو، الكاميرا الأمامية بدقة 16 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.4، وبتدعم ال HDR والبانوراما وتصوير الفيديوهات بجودة الفول HD بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية.
الكاميرا الأمامية أو كاميرا السيلفي هتقدم أداء جيد ليس الأفضل في الفئة السعرية المتوسطة. أما الكاميرات الخلفية في الموبايل بتكون ثلاثية مع فلاش ليد. الكاميرا الأولى والأساسية بدقة 64 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.7 وبتدعم المثبت البصر الإلكتروني علشان الصورة ما تكونش مهزوزة أثناء التصوير. أما الكاميرا الثانية بدقة 8 ميجا بكسل للتصوير الواسع الترا وايد بفتحة عدسة 2.2. والكاميرا الثالثة والأخيرة بدقة 2 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.4 للتصوير الماكرو بتقرب الأشياء الصغيرة. طبعا الكاميرات الخلفية بتدعم أوضاع ال HDR والبانوراما والتصوير الليلي والتصوير البطيء والتركيز التلقائي والتعرف على مشهد بالذكاء الاصطناعي والالتقاط المتتابع ووضع إشارة الكف. وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K بدقة 2160 بكسل بمعدل التقاط 30 و60 إطار في الثانية. الكاميرات الخلفية هتقدم أداء رائع من حيث الجودة والألوان، هتاخد صورة رايقة وواضحة ما فيهاش أي مشاكل، بالإضافة لدعمها المثبت البصر الإلكتروني علشان الصورة ما تكونش مهزوزة أثناء التصوير، فده بيفرق في التصوير بشكل كبير. وكمان بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K علشان تقدر تصور الفيديوهات بجودة عالية زي ما أنت عايز. نيجي بقى لألوان البوكو اكس 6 برو. الموبايل بثلاث ألوان، الأسود والرمادي وده مصنوع من البلاستيك، أما اللون الأصفر مصنوع من الجلد. نيجي بقى لمحتويات علبة الموبايل. بيكون موجود في العلبة الموبايل وعليه سكرينة من الشركة وراس الشاحن بقود 67 واط وكابل يو اس بي تايب سي والجراب لحماية الموبايل ودبوس معدني لاستخراج شرائح الاتصال ودليل البدء السريع أو كتيب التعليمات وشهادة الضمان. مش بيكون موجود في العلبة سماعات الأذن وده أمر عادي بالنسبة لشاومي أو بوكو بشكل عام. تعالوا بقى نعرف مع بعض العيوب والمميزات للبوكو اكس 6 برو. لازم تعرف يا صديقي العزيز إن مفيش أي موبايل خالي من العيوب ولا موبايل كله مميزات. هبدأ أولا بالعيوب. من عيوب البوكو اكس 6 برو مش بيدعم تركيب كارت ميموري ولا بيدعم مدخل سماعات الأذن. ومن العيوب الكاميرا الأمامية ما بتدعمش تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K زي بعض المنافسين في نفس الفئة السعرية. وكمان من العيوب الموبايل ما بيدعمش تصوير الزوم بالنسبة للكاميرات الخلفية. وآخر عيب في البوكو اكس 6 برو الموبايل معرض للتبصم أو بصمات الإيد بتظهر على ظهر الموبايل خاصة في النسخة اللي مصنوعة من البلاستيك. دي العيوب. نيجي بقى للمميزات. المعالج بيقدم أداء قوي وسريع وسلس في كل الاستخدامات. وتاني ميزة موجودة في الموبايل الشاشة بألوان ممتازة ودقة روعة الصراحة، فبالتالي هتقدم أداء سريع وسلس في كل الاستخدامات. مش هتحس بتهنيج، مش هتحس بلاغ، خاصة لو أنت بتلعب على الموبايل ألعاب تقيلة زي لعبة بابجي أو كول أوف ديوتي أو فري فاير أو ألعاب البلاي ستيشن. أما الميزة التالتة البطارية هتقدم أداء قوي في كل الاستخدامات طوال اليوم وهساعد في أداء البطارية الكويس زي ما قلت لكم دقة تصنيع المعالج الموفرة للطاقة الأربعة نانومتر. أما الميزة الرابعة في البوكو اكس 6 برو الموبايل بيجي بسماعات السيريو مع ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج أثناء استخدام الهاتف سواء في المكالمات أو في مشاهدة الفيديوهات، يعني هتاخد تجربة صوت قوية وواضحة ما فيهاش أي مشاكل. والميزة الخامسة في الموبايل الكاميرات الخلفية بتقدم أداء رائع من حيث الجودة والألوان، ومن أهم مميزاتها بتدعم المثبت البصر الإلكتروني وتصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. وآخر ميزة موجودة في البوكو اكس 6 برو الموبايل بيجي بأحدث نظام تشغيل أندرويد 14 مع واجهة هايبر او اس أحدث واجهة من شاومي لموبايلات بوكو. دي العيوب والمميزات للبوكو اكس 6 برو. نيجي بقى لاخر حاجه ودي اللي هنهي بيها الفيديو وهي سعر الموبايل. هقول السعر بالدولار وفي بعض البلدان العربيه، لو انتوا حابين تعرفوا السعر باي عمله سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا ان شاء الله. سعر الموبايل بالنسبه لنسخه الرام 8 جيجا وذاكره تخزين 256 جيجا بايت بحوالي 320 دولار امريكي. اما سعر نسخه الرام 12 جيجا مع ذاكره تخزين 512 جيجا بايت بحوالي 380 دولار امريكي. وسعر نسخه الرام 12 جيجا وذاكره تخزين 512 جيجا في مصر بحوالي 25,000 جنيه الموبايل بضمان دولي. وسعر نسخة الرام 12 جيجا وذاكرة تخزين 512 جيجا بايت في السعودية 1450 ريال. وأخيرا سعر نسخة الرام 12 جيجا وذاكرة تخزين 512 جيجا بايت في الإمارات بحوالي 1270 درهم. ده سعر الموبايل بالدولار وفي بعض البلدان العربية. زي ما قلت لكم يا أصدقائي الأعزاء لو حابين تعرفوا السعر بأي عملة سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا. وحاجة مهمة جدا لازم تعرفوها، السعر قد يختلف بالزيادة أو النقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق، كل سوق وله ظروفه. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت أفيدكم بشكل كبير. ما تبخلوش على أخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. أما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك لايك للفيديو ومتابعة للصفحة. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. أشوفكم على خير في فيديوهات جديدة إن شاء الله. سلام.